في الوقت اللي الزمالك عنده مباراة حاسمة ومباراة مصيرية مع فريق مدجج بالنجوم زي النصر السعودي، مباراة لا بديل فيها عن الفوز، بيطلع مرتضى منصور ويعلن خطاب التنحي ويصدر أزمة جديدة للاعيبة نادي الزمالك. في الوقت اللي كل المفروض بيتكاتف حول فريق نادي الزمالك، مرتضى منصور بيعلن عن أزمات نادي الزمالك ويتهم ممدوح عباس إنه السبب في تدمير نادي الزمالك. في الوقت اللي كل المفروض واقف في ظهر نادي الزمالك، مرتضى منصور بيعلنها واضحة وصريحة، بيقدم استقالته وبيرحل عن نادي الزمالك. ومش بس كده، ده هيسافر بعد اللقاء وبيعاتب شيكابالا. هنرد على معالي المستشار مرتضى منصور في خطابه في التنحي، وهنرد كمان ليه ممدوح عباس طلع بريء، وهنتكلم عن غرامة كهرباء وتسريب العقوبة الواقعة على كهرباء. في البداية أحب أرحب بإخواتي الغاليين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي وإخواتي ومتابعين ومشاهدين أفراد أسرة ملعب أفندينا في كل مكان، أهلا وسهلا بكم ووحشتوني. وكالعادة لا يحلى الكلام إلا بذكر خير الأنام رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. يلا أبو الصحاب، فضلا منك وليس أمرا ادعم أخوك باللايك، واللي لسه ما اشتركش في القناة فضلا منك وليس أمرا اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد وتكون واحد من افراد اسرة ملعب افندين. نخش في موضوعنا بقى. طب يلا بينا. بص يا سيدي، هنبدأ حوارنا وهنبدأ حلقتنا بموضوع تنحي مرتضى منصور أو استقالة مرتضى منصور. وفي الحقيقة إنني مندهش جدا. يعني إيه بيتنحى؟ ويعني إيه بيستقيل؟ ويعني إيه بيرحل عن نادي الزمالك؟ المفروض إن الأستاذ مرتضى منصور صدر ضده حكم بالعزل، والعزل النهائي من رئاسة نادي الزمالك. يعني المفروض إن الراجل ده مش رئيس لنادي الزمالك. طب يعني إيه يطلع يتنحى؟ ويعني ايه يطلع يستقيل؟ محد يفهمها لي، عشان بصراحة يعني دماغي من امبارح عمالة تروح وتيجي ومش فاهم اي حاجة. طيب، معالي المستشار مرتضى منصور بيقول انه بيتنحى من اجل مصلحة نادي الزمالك او بيرحل من اجل مصلحة نادي الزمالك. هو سيادتك عارف يعني ايه مصلحة نادي الزمالك يا معالي المستشار؟ يعني قرار زي ده، مع انه لا تملكه اصلا لانك مش رئيس نادي الزمالك، هل ينفع انه يتقال او يتاخد قبل لقاء مصيري زي لقاء الزمالك والنصر السعودي؟ طب ليه التوقيت ده بالتحديد؟ يعني دمرتوا النادي وجرفتوه من كل موارده وخليتوه يعني بينهار، وكمان بتعلن خبر زي ده في ليلة مباراة مصيرية. ايه الهدف؟ سيادتك لما تطلع تقول ان الزمالك مديون باكتر من 160 مليون جنيه لاتحاد الكورة، هو حضرتك ما كنتش عارف يا معالي المستشار؟ يعني سيادتك مش عارف ان الزمالك في ازمة حقيقية؟ ما كنتش عارف ان في ثلاثي نادي الزمالك في الصفقات الشتوية؟ ما كنتش عارف تأيدهم عشان في مديونيات على نادي الزمالك؟ طيب الفلوس راحت فين يا معلم المستشار؟ يعني اسمح لنا بقى عتاب الابن لابوه، الاخ لاخوه. يعني واحد من مشجعين نادي الزمالك بيسأل حضرتك دون التجريح ودون الدخول في الذمة المالية، وحاشا لله ان احنا نكون من الناس دي، احنا بنثق فيك وعارفين ان حضرتك ايدك نظيفة وعارفين ان مالكش في السكة دي، بالعكس انت شخص امين جدا. لكن السؤال، فين فلوس امام عاشور؟ وليه صفقة إمام عاشور الزمالك ما استفادش بيها؟ ال3 مليون دولار ما الزمالك ما استفادش بيهم ليه؟ ليه ما سددناش؟ طب ليه ما جبناش لعيبة؟ طب ليه ما سددناش مرتبات اللاعبين؟ طب ليه المدير الفني ما خدش فلوسه؟ الفلوس دي اتصرفت على ايه؟ بلاش ده. فلوس اشتراكات 6 اكتوبر راحت فين؟ اتصرفت في ايه؟ بلاش دي. حضرتك بتقول ان الحجز على ارصدة نادي الزمالك هي السبب في كل ده. ماشي، هتفق مع حضرتك. الحجز بقيمة قد ايه؟
ممدوح عباس بيقول 48 مليون وسيادتك بتقول 100 مليون. ال 100 مليون اللي سيادتك بتتكلم عليهم دول يا معالم مستشار تمن صفقة او صفقتين من ال 14 اللي احنا عملناهم. مش هي دي المعضلة الحقيقية. المعضلة الحقيقية داخل نادي الزمالك ان الزمالك مديون بمليار و800 مليون جنيه يا معالم مستشار. مليار و800 مليون جنيه. سبب وقف القطع نادي الزمالك يا معالم مستشار اتشبونج وغرامة شيكابالا ولسه في بوطيب، والتلاتة حضرتك مسؤول مسؤولية كاملة عنهم. يعني كان عقد شيكابالا ب1000 جنيه والغرامة ما تسددتش، وده تصريح على لسان حضرتك مش اي حد. اتشبونج سيادتك اللي جبته وسيادتك اللي مشيته وسيادتك اللي ما دفعتش فلوسه. بوطيب سيادتك اللي جبته وسيادتك اللي مشيته وسيادتك اللي ما دفعتش فلوسه. الزمالك بينهار بسبب ان احنا دخلنا في خناقات مش بتاعتنا. دخلنا في خناقه مرتضى منصور وممدوح عباس، والجمهور الزملكاوي الحزين هو اللي اتفرم في النص ما بين الاتنين. الزمالك انهار بسبب مشكله الكابتن محمود الخطيب والاستاذ مرتضى منصور، وجمهور الزمالك الوحيد اللي اتفرم ما بين الاتنين. الزمالك انهار بسبب مشكله المستشار مرتضى منصور وهاني العتال، وجمهور الزمالك اللي اتفرم ما بين الاتنين. كلها مشاكل شخصيه لا تمت للزمالك بصله، واللي دفع التمن هو جمهور نادي الزمالك يا معالم مستشار. جاي بتعتب دلوقتي على الكابتن شيكابالا وتقول انه ما كانش ينفع يقول ان احنا مستحملين. طب ليه سيادتك طالع دلوقتي تتكلم لما شيكابالا ما كانش ينفع يتكلم؟ هو حضرتك بتقفل بقك دقيقتين؟ يا معالم مستشار احنا فضايحنا كلها على صفحاتك على السوشيال ميديا. يا معالم مستشار خناقاتك وخلافاتك كلها على صفحاتك على السوشيال ميديا. الزمالك فعلا بينهار. الزمالك له رب يحميه. ده كان خطاب التنحي بتاع مرتضى منصور. طب انا شايف ان مرتضى منصور هيمشي ولا لا؟ هقول لحضرتك قولا واحدا لا. المستشار مرتضى منصور يعني لعبة من ثعلب بيعملها، بيحاول يوصل للدنيا كلها ان السبب هو ممدوح عباس، وان لو وجوده في النادي هو اللي بيضر بالنادي. طب انا همشي وتعالى انت يا ممدوح. لكن الحقيقة ان معالي المستشار ما يقدرش يعيش بعيد عن الشهرة يومين اتنين. معالي المستشار ما ينفعش يبقى مش موجود في نادي الزمالك له هو شخصيا، مش لمصلحة نادي الزمالك. معالي المستشار ما قالش انه مش نازل الانتخابات الجاية، بدليل ان معالي المستشار قال انا خارج المشهد وخارج الصوره، وان هو بيتنحى وانه بيرحل عن نادي الزمالك وتعالى يا ممدوح. بس الانتخابات يوم 31/10، واللي شايف انه يقدر يجي في تحدي واضح وصريح من مرتضى منصور لاي حد انه ينزل قباله في الانتخابات. يعني مشكله نادي الزمالك الشهرين دول يا معالي مستشار، شهر 8 وشهر 9. يا معالي مستشار احنا تعبنا بجد. تعبنا من كتر ما بتضحكوا علينا، تعبنا من كتر الكلام اللي متزوق اللي لا بيودي ولا بيجيب، تعبنا من كونك بترمي المسؤولية في أحضان أحد الأشخاص أو أي حد غير حضرتك وتتنصل منها. كل اللي حصل ان معالي المستشار نط من السفينة وهي بتغرق، لمجرد السفينة تطفو على البر هيظهر معالي المستشار الاسد الجسور المنقذ لجماهير نادي الزمالك اللي هيخش الانتخابات وينجح ويجيب صفقتين في يناير والدنيا تفرح والدنيا تهلل، ومعالي المستشار الاسد الجسور صانع الفرحة للزملكاوية والامور تستقر من تاني. انما الفترة دي هي فترة الحساب، فترة الجمهور مش هيرحم حد، لأنه كل جمهور نادي الزمالك متوقع فضيحة النهاردة أمام النصر، وده التوقع الطبيعي. فرقة مهلهلة أمام فرقة عالمية. الشيء الطبيعي إن البرازيل لما تلاعب أسمنت أسيوط البرازيل هتكتسح وبنتيجة كبيرة. هو ده الوضع بتاع النهاردة. فهيبقى الجمهور قايم على مجلس الإدارة. فين الصفقات؟ ليه ما دعمناش الفريق قبل البطولة العربية؟ طب فين الصفقات اللي هنخش بيها الدوري؟ هنخش الكونفدرالية بأنهي لعيبة؟ إيه القماشة اللي نقدر نلعب بيها وناخد بطولات؟ معالي المستشار
قرر انه يسيب المركب في الفترة دي لحد الامور ما تهدى والرياح تستقر، وبعد كده يعود معالي المستشار، بدليل انه ذكر نفسه وذكر الاستاذ امير مرتضى وما ذكرش الاستاذ احمد مرتضى انه هيمشي، وقال انا اولادي عندهم شخصية مستقلة وان احمد مكمل. ليه؟ عشان المجلس ما يتحلش، لان الاستاذ احمد مرتضى او اي عضو من مجلس اداره نادي الزمالك لو قدم استقالته المجلس هيتحل ويبقى في انتخابات كامله على مجلس اداره نادي الزمالك. اما في الوقت الحالي هيبقى الانتخابات على رئيس مجلس الاداره والنائب. اظن الصوره كده وضحت. طب ايه براءه بقى ممدوح عباس يا عم افندين؟ هقول لحضرتك. معالي المستشار قال ان السبب الرئيسي اللي الزمالك فيه هو حجز الارصده في البنوك، واللي السبب فيها زي ما كل عارف ممدوح عباس. لكن الدكتور كمال شعيب محامي الاستاذ ممدوح عباس ظهر امبارح على كل السوشيال ميديا سواء المرئيه او المسموعه او البرامج التلفزيونيه، وادلى بتصريحات رهيبه ان ممدوح عباس كان حاجز على 48 مليون جنيه بس، وان مش كده وبس، ده الحجز اترفع من 4 شهور، وان الحجز القائم حاليا من الضرايب من وزاره الماليه، اللي المستشار مرتضى منصور بعت لهم جواب رسمي لوزاره الماليه احنا عندنا فلوس في البنوك تعالوا خدوا فلوسكم. يعني السبب في الحجز على الارصده هو المعالي المستشار مرتضى منصور مش ممدوح عباس. طب ليه الهيصه والهليله اللي حضرتك عاملها يا معالي المستشار؟ عرفت ان كان الموضوع كله خلافات شخصيه، وان انا اسيء لسمعه ممدوح عباس حتى لو على حساب نادي الزمالك. الكل تآمر على الزمالك والكل اتفقوا انه يدمروه ويهنوه من اجل مصالحهم الشخصيه. طب ايه عقوبة كهربا وتسريب عقوبة كهربا؟ كهربا كان عليه ايقاف لمدة 12 مباراة وغرامة مالية قدرها 1,000,000 جنيه، وده بسبب المقولة الشهيرة في لقاء الاهلي والزمالك بتاع حطه صح. طيب العقوبة بقت ايه؟ العقوبة هتتخفف ويقال انها من 4 ماتشات ل 8 ماتشات، وان الغرامة المالية هتنزل النص. يعني انا توقعي حسب التسريب اللي ظهر ان العقوبة هتبقى 6 ماتشات لمحمود عبد المنعم كهربا ونص مليون جنيه، والعقوبة دي هتعلن بعد مباراة الاهلي والمصري في الكاس النهاردة. بنتمنى التوفيق لنادي الزمالك النهاردة، ويا رب الزمالك يفرحنا مع انه شبه مستحيل، لكن في ظل الاجواء دي جمهور نادي الزمالك محتاج اي فرحة حتى وان كانت فرحة مؤقتة. لحد هنا بتنتهي حلقتنا، ويا رب تكون الحلقة نالت اعجابكم، ويا رب نكون دايما عند حسن ظن سيادتكم. واللي لسه ما دعمش اخوه باللايك فضلا منك وليس امرا ادعم اخوك باللايك، واللي لسه ما اشتركش في القناة فضلا منك وليس امرا اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. الى اللقاء.